bismillahi irrahmani irrahim kun kaatiman lidurri walbusatanal qasdan wa ta'lul jiila ya muta'allim la tuksiri shakwa fakun mutajallidan hatta tadhunna an-nasu annaka mun'am فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى بل ربنا عبدا صبورا يلهم داوم على درس العلوم مطالعا يا ويح طمس للتوى يتجمجم لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم واحصل إلى أهل دينه متحافظا إذ لا ينال العلم عاص مجرم نائل الكواعب والغواني واعتزل إن تدن منها مردا لا تسلم لا تستريد دنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيندم